قصر البارون وأسرار الموت الغامض. نادراً ما تكون قصص الأشباح والعفاريت صحيحة، لكنها تكشف حقائق مهمة تدور حولنا وتوضح الجانب المظلم من مخاوفنا. قصر البارون من الأماكن التي ارتبطت بحكايات عن أشياء خارقة تحدث بداخلها، وتناقلها الناس من جيل إلى جيل، فلم يكن كأي قصر عابر تمر عليه مرور الكرام، وإنما هو القصر المسحور. قصر البارونمبان بتاريخه الغامض وبجماله الفريد، حيث لاحقته الأساطير منذ إنشائه عام 1911 على يد البارون إدوارد مبان. والبارون لقب أرستقراطي قديم يعني المحارب، وكان يمنح للفرسان الذين حاربوا بشرف وقوة وقدموا تضحيات لوطنهم بلجيكا الذي جاء منه البارون إلى مصر. إدوارد مبان الملقب بالبارون، وهو لقب يعني المحارب، كانوا يطلقونه على الأشخاص الذين قدموا خدمات جليلة لأوطانهم. وقد حصل إدوارد مبان على اللقب في عصره لأنه كان صاحب مشروعات كبيرة في بلده. كان رجلاً يعشق السفر رغم إعاقته، لكنه زار العديد من الدول في جميع أنحاء العالم، وارتبط كثيراً بالهند والهنود، وأعجب بعاداتهم، وارتبط حبه للهند بسبب أنه أصيب بالمرض وكان على وشك الموت، ولكن أنقذه الهنود. عاش وقتاً طويلاً في الهند، ثم قرر أنه يذهب إلى دولة أخرى، دولة لا تقل عراقة وحضارة عن الهند، فقرر الذهاب إلى مصر ذات التاريخ العظيم والحضارة العريقة. وفي الوقت الذي قرر فيه الذهاب إلى مصر كانت مصر تفتتح قناة السويس، وكانت جميع الدول تود زيارتها. وفي لحظة وصوله إلى مصر وقع في حبها وتعلق بها، وتمنى أنه يعيش ويموت ويدفن فيها. وبعد أن قرر العيش في مصر كان لابد أن يبني له قصراً يليق بمنصبه ومكانته، فبحث عن موقع استراتيجي مميز، فعثر على هضبة وقرر بناء قصره فوقها. وهذه الهضبة التي تحولت بالتدريج إلى أحد أرقى أحياء القاهرة، وعرفت باسم هليوبلس، مصر الجديدة. وهليوبلس هو اسم مصري قديم يعني مدينة الشمس. ومن شدة حبه وتأثره بالحضارة الهندية قرر أن يبني قصره على الطراز الهندي، فجمع بعض أشهر المهندسين في العالم وبنى قصره الذي استمر العمل فيه 4 سنوات، من عام 1907 حتى عام 1911. ومن وقتها كل من كان يمر بجانب القصر ينبهر بجماله وتصميمه وحجمه. وقد اكتملت هذه التحفة المعمارية باختيار الأثاث من كل البلاد ومن أغرب التحف الثمينة والغريبة. وأيضاً امتلك القصر أشياء غريبة جداً كاللوحات المرعبة التي كانت موجودة على جدرانه. والأغرب من ذلك هي غرفة تسمى بالغرفة الوردية أو غرفة المرايا، وكانت توجد أسفل القصر، كل جدرانها من جميع الجهات مزينة بالمرايا، وكان البارون يقضي بها وقتاً طويلاً،
وكان يحذر كل من يقترب من الغرفة لسبب لا يعلمه إلا هو.